السلام عليكم. اليوم باش نقراو على دو ديفيسي immunitaire اخرين، دونك دي ديفيسي immunitaire اخرين. باش نبداو في الراك ديفيشنسي، دونك الديفيسيونس في الانزيم راك. دونك راك هي دونك بلوتو ستانجين، دونك اللي هو ريكومبينيز اكتيفيتينغ جين. دونك ريكومبينيز اكتيفيتينغ جين. دونك تنفهم واش يعمل في حياته. باش نفهم واش يعمل في حياته باش نذكروا فينومين يسموه ريكومبينيزون جينيتيك. Le combinaison génétique هو phénomène يصير exclusivement في السيستم immunitaire. دونك علاش كيفاش يصير؟ علاش اول حاجه يصير؟ على خاطر عندنا قداه من انتيجين في الدنيا، لازم نستحقوا نصنعوا كونترهم قداه من تيب نتاع انتيكور، قداه من تيب نتاع تي سي ار اللي هو تي سيل ريسبتور. دونك باش تصنعوا الكونتيتي الكبيره نتاع لي زونتيكور، الديفيرسيتي الكبيره نتاع الانتيكور والديفيرسيتي الكبيره نتاع التي سي ار، لازمنا فينومين يصير اللي هو ريكومبينيزون جينيتيك. كيفاش يصير؟ دونك عندنا بليزيور جين ينجمو يصنعوا لي زونتيكور و تي سي ار اللي هما جروبي في. دونك عندنا نومبر نتاع جين بي، نومبر نتاع جين دي، ونومبر نتاع جين جي. دونك كل مره مثلا باش نصنعوا انتيكور ناخذ كعبه من في، كعبه من تي، كعبه من جي، ونشدو طق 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 بلوك نخلطوهم. دونك باش نصنعوا كومبينيزون اللي هي في دي جي. دونك الكومبينيزون هذه مثلا هو يختارنا في 2 في 3 جي 6. دونك مثلا عندي 20 كعبه في، عندي 30 كعبه في، دونك اخترت الثانيه. هوني اخترت الدي، اخترت الثالثه اللي هما على 20 كعبه، اخترت الدي 3. هوني اخترت الجي 6. وكل كومبينيزون باش تصنعني حاجه جديده. تخيلها كيما انت عندك الكلاس فيه 4 مراول، 4 سراول، 4 صبابط. كل مره كل نهار تنجم تلبس مريول، تختار مريول، تختار سروال، تختار صفات، تخرج بكومبينيزون جديده. النهار الجاي تبدل المريول، مثلا تبدل المريول هوني بالفيولي، تتحصل على كومبينيزون جديده. وهكاك يكون عندك قداش من ديفرسيتي نتاع تبديله. دونك عندك 4 مراول فوا 4 سراول فوا 4 صبابط. كل كل كومبينيزون باش تعطيك تبديله جديده. دونك نفس الفينومين يستعمل السيستم immunitaire. كيفاش السيستم immunitaire يخدم الخدمه هذه؟ دونك عندك لي جين موجودين كما تراهم هوني، عندك الفي والجي يبداو في الكروموزوم بعض على بعضهم. باش يعمل السيستم immunitaire يشد بلوك يقربهم من بعضهم كما تراهم هوني، وفما حلقه تتصنع كما تراوها تو سامبلومون يجي يقصها. دونك هذا كيفاش يصير فينومين تاع الكومبينيزون. لاحظوا ان الانزيم اللي تعملنا هي الراك 1 والراك 2 اللي هي الديفيسي نقراو اليوم اللي هو الريكومبينيز اكتيفيتينغ جين ديفيشنسي. دونك نفوا عندي ديفيسي باش نمشي يصير؟ ما عادش نجم نصنع التي سي ار، تي سيل ريسبتور. ما عادش نجم نصنع الزونتيكور، بالتالي ما عادش نجم نصنع دي لانفوسيتي ودي لانفوسيتي. بالتالي باش يكون عندي ان سكيت. دونك ان ديفيسي immunitaire sévère combiné lymphocyté ou lymphocyte B. Donc هذا ديفيسي immunitaire نتاع الاول نتاع اليوم. ديفيسي immunitaire الثاني يسموه بير ليمفوسايت سيندروم. هذا سي ان ديفيسي في الام اتش سي تيب 2. هذا سي ان ديفيسي موجود في بلادنا، دونك نلقاوه في بلادنا، انديميك في بلادنا. سي اون مالادي اوتوزومال ريسيسيف، جايه من نقص نتاع الام اتش سي تيب 2. دونك الام اتش سي تيب 2 باش يخدم في حياته؟ دونك الام اتش سي تيب 2 هو طبق. السيستم immunitaire يستعمل الطبق هذايا باش يقدم البيبتيد. دونك لي سيلول بريزونتيجين يستعملوا الطبق هذايا اللي هو الام اتش سي تيب 2 باش يقدموا الانتيجين للشيف سيرفيس نتاع ليمونيتي اللي هي سيلول سي دي 4. ولكن زاد نستعملوه في فينومين اخر اللي هو الفورماسيون نتاع لي سيلول تي. دونك الفورماسيون نتاع لي سيلول تي يتعداو دو تيب نتاع اكزامان. اول حاجه السيليكسيون بوزيتيف، الاكزامان الاول هو السيليكسيون بوزيتيف، الاكزامان الثاني هو السيليكسيون نيجاتيف. دونك السيليكسيون بوزيتيف علاش نستحقوا نعديو لي سيلول تي على الاكزامان تاع السيليكسيون بوزيتيف؟ لازمنا كي نصنعوا لانفوسيت تي لازمها تتعرف لنا على الام اتش سي تيب 1 والا الام اتش سي تيب 2. سينون اذا كان سيلول تي ما تتعرفليش لا على ام اتش سي تيب 1 لا على ام اتش سي تيب 2، ما عندهاش استعمال في الدنيا، يوزلس. دونك نحيها خير. دونك افكتيفمون هذا السيستم immunitaire يعملو. دونك هذا الفينومين يصير في التيموس، الاكزامان هذا يتعدى في التيموس. شكون يعديه السيلول تيميك. دونك هوني السيلول تيميك، السيلول تيميك تكسبريمي الطبق هذا اللي هو الام اتش سي تي 2. دونك تقدموا
تقدم الاكزامان هذا اللي هو الام اتش سي تيب 2 والا زاد تقدم زاد الام اتش سي تيب ا للسيلول تي. السيلول تي هوني مازالت صغيره، مازالت ترزق، دونك ما اختصتش سي دي 4 ولا سي دي 8. دونك اذا كان في حاله تعرفت على ام اتش سي تيب 2 باش تختص سي دي 4، خاطر هوني تعرفت على السي دي 4 على الام اتش سي تيب 2. دونك اذا كانت عرفت على الام اتش سي تيب 2 باش تختص سي دي 4، واذا كانت عرفت على الام اتش سي تيب ا باش تختص سي دي 8. دونك حسب شنو هي الحاجه باش تعرف عليها باش تختص. دونك هو في الباثولوجي نتاعنا ما عنديش ام اتش سي تيب 2. اش معناتها ما عنديش ام اتش سي تيب 2؟ معناتها ليكزامان غير موجود، ليكزامان اللي تنجم تختص به السي دي 4 مش موجود. اون فوا ليكزامان هذايا مش موجود باش ندوبلو لي سيلول تي كل. دونك لي سيلول تي ما عادش باش نسكرو سبيسياليتي تاع سي دي 4. بالطبيعه تعرفوا الجرافيتي نتاع الشيء هذايا، اذا كان باش نسكر سبيسياليتي تاع سي دي 4 ما عادش عندي تنافسيه سي دي 4، ما عادش عندي ان شيف سيرفيس ديميونيتي السيستم دير باش يلقى روحو بلوكي. هذا شنو يصير في التيموس. والفوق من هذايا حتى نفترض انك صنعت كيلكو سيلو سي دي 4، سيلو سي دي 4 اللي باش يكونوا انيفيكاس خاطر عندك مشكله في الام اتش سي تيب 2. الام اتش سي تيب 2 تعرفوا انه لازم باش نقدموا عليه البيبتيد اللي سيلو سي دي 4. دونك اون فوا ما عادش موجود ما عادش نقدم البيبتيد، وبالتالي السيستم الميليتير تاعنا باش يلقى روحو بلوكي. دونك الباثولوجي هذا كيما قلنا سين اوتوزومال ريسيسيف، ما هياش جايه من ميوتاسيون نتاع الجين نتاع الام اتش سي تيب 2 في حد ذاته، ولكن جايه من ميوتاسيون نتاع دي جين اخرين اللي هما داخلين في الريغولاسيون نتاع الجين نتاع الام اتش سي تيب 2. دونك يقلوا قداش تصير الترانسكريبسيون نتاعو. دونك لي جين هذوما اللي يعملوا ريغولاسيون نتاعو هما كما تراو اساميهم هوني. واحد منهم ديجا الاسم نتاعو يوحي شنو قاعد يعمل في الدنيا. دونك سي 2 تي ا اللي هو الام اتش سي كلاس 2 ترانس اكتيفيتور، دونك ياكتيفي الجين نتاع الام اتش سي كلاس 2. دونك هذه هي دونك الباثولوجي نتاع البير ليمفوسايت سيندروم. اخر حاجه باش نقراو عليها اليوم هي الهايبر اي جي ام سيندروم. هذه ما تعطيناش ان سيندروم سيفير، تعطينا ان سيندروم جوست كومبيني مش اسي سيفير. دونك المشكله هوني هو نقص في السي دي 40 لايغند. هذه ستون باثولوجي لي ا اكس، دونك السبب نتاعها نقص في السي دي 40 لايغند. دونك باش تفهموها لازم نفهموا شنو تعمل السي دي 40 لايغند في الدنيا. دونك السي دي 40 لايغند هي موليكول مهمه باش لي سيلول الميليتير يحكوا مع بعضهم. دونك لي سيلول الميليتير يحكوا مع بعضهم. دونك هوني على اليسار عندي اون سيلول سي دي 4 اللي هي كما تعرفوها الشيف سيرفيس نتاع المنو. الشيف سيرفيس هذايا ديما ينظم في السيستم ميليتير، دونك يعطي لي زوردر نتاعو. دونك يستحق يحارب الانفكسيون باش يعطي اوردر للليمفوسيت بي باش يقول لها اصنع لي ديزونتيكور به. الاوردر هذا يلباس بالانتراكسيون نتاع سي دي 40 لايغند بالسي دي 40. لازم هالسينيال هذايا باش الليمفوسيت بي تاخذ الاوردر وتنجم تصنع لي ديزونتيكور. السينيال هذايا اسونسيلمون لازم من جهه دونك السينيال هذايا لازم من جهه باش الليمفوسيت بي تكون تصنع دي جي تقلب تصنع تيب اخر نتاع الانتيكور حسب الحاجه. دونك تنجم تولي تصنع دي جي جي والا دي زي جي ا والا دي زي جي جي، دونك والا بلوتو دي زي جي او. دونك اي جي جي اي جي او اي جي ا. الانتراكسيون تاع سي دي 40 سي دي 40 لايغند لازم باش تقلب ليزوتيب. حاجه اخرى السينيال هذا يعطيها. دونك السينيال هذا كيف سي ان اوردر ليمفوسيت بي باش تبدا فينومين سميوها الهيبر ميوتاسيون سوماتيك. وهذا سي ان فينومين وين باش نشدو لونتيكور العادي نتاعنا وباش نقويولو في الافينيتي نتاعو. دونك باش يبدا يلصق شويه على الانتيجين نتاعنا باش ندوه يكبش فيه بالقوي. هذا هو الفينومين نتاع الهيبر ميوتاسيون سوماتيك. تلخيص للشيء اللي قلناه. دونك الانتراكسيون ما بين السي دي 40 لايغند والسي دي 40 سي ان سينيال مهم برشا باش السيلول تي تعطي لوردر للليمفوسيت بي انه من جهه تقلب الايزوتيب نتاعها تكون من ايجايان تولي تصنع لنا دي زي جي والا دي زي جي والا دي زي جي جي، ومن جهه اخرى باش تعمل فينومين تاع ريبيرميتاسيون سوماتيك باش تولي تصنع ديزونتيكور دو بون كاليتي. باش نقصدو دو بون كاليتي هوني معناتها دو فورت افينيتي. دونك الافينيتي نتاعهم قويه يشدوا الانتيجين بالقوي. دونك هذا هو شعب السينيال هذا. توا اذا كان عندي نقص في السي دي 40 لايغند وقتها
السينيال نتاعي واش باش يصير وقت الليمفوسيت بي ما عادش عندها الكوتش، دونك الكوتش نتاعها اللي هي سي دي 4 غير موجود. شنو باش تعمل الليمفوسيت بي؟ تولي تلعب وحدها. شنو باش تلعب وحدها؟ الحاجه الوحيده اللي تنجم تعملها كي تلعب وحدها هي ان هي تصنع دي جي ام. دونك باش تبدا تصنع دي جي ام وباش تكثر في صناعه دي جي ام خاطر باش تحاول تحارب الانفكسيون. مي بورتون المشكله ان لي جي ام ماهماش تالمون افيكاس، دونك هوني باش نتحصلوا على ان ديفيسي امونيتير. دونك هذاك علاش ديجا سموها سندروم هايبر اي جي ام سيندروم. دو بلوس السي دي 40 لايجن سي دي 40 ما هواش جوست لازم باش الليمفوسيت تي تعطي الاوردر للليمفوسيت بي كاو، مي زادا لازم باش ينكتيفيو لي سيلول سي دي 8. دونك كيما تعرف في الشيما بتاعنا هوني عندي اون سيلول دونتيتيك اللي هي تبريزونتي لونتيجين الليمفوسيت سي دي 4 والليمفوسيت سي دي 8، ولكن الليمفوسيت سي دي 8 كيف حاجتها باوردر ماشي في السيرفيس نتاعها اللي هي سيلول سي دي 4. الاوردر هذايا يصير بار دو سينيال، دونك دو سينيو اللي هما الانترلوكين 2 من جهه اللي هو ميساج شيميك باش تعطيه للليمفوسيت سي دي 8 باش تقول لها يلا اخدم على روحك، والسينيال الثاني هو يصير بالسي دي 40 لايجنت سي دي 40. دونك هذا السينيال الاخر باش تعطيه سيلو سي دي 4 شيف سيرفيس للسي دي 8، دونك سيلو سيتوتوكسيك باش تخدم على روحها. دونك في حاله عندي نقص في السي دي 40 لايجنت باش يكون عندي ان ديفيسيت سيلولير، على خاطر كيما تعرفوا الليمفوسيت تي سي دي 8 امبليكي في الاميونيتي سيلولير، وكيكا باش يكون عندي من جهه ديفيسيت ايمورال خاطر الليمفوسيت بي ومش قاعدين يخدموا افيكاسمون، وان ديفيسيت سيلولير. بون هذاك علاش باش يكون عندي ان ديفيسيت كومبيني. اخر كلمه على الهايبر اي جي ام سيندروم. دونك شنو كاركتيريزي تلقاو لي زي جي ام فيهم طالعين، تلقاو لي زوتر تيب نتاع لي زونتيكور طالعين. واخر حاجه انه هذه سي باثولوجي باش تلقاها عند السكس ماسكولين. علاش؟ على خاطر سي باثولوجي ليي للكروموزوم اكس. دونك هذه سيونس نوع. شكرا لكم.